متفقين بجوج على les trois gardiens de but. اه oui، متفق بزاف كاع، parce que كان واحد النقاش بزاف، الناس نسمعوا من هنا ومن هنا، حنا على منير محمدي et tout. منير محمدي il est revenu، il a fait 3 ماتش ما 4 ماتش، وشفت انا les matchs اللي لعب، تيبان لي bon، مزيان زعما. et en plus ملي تمشي la Coupe du monde، c'est un poste très très stratégique، très stratégique. باش بونو تجي الدوخه ويدخل موراه ويدير un grand match بحال هكا، ça veut dire c'est l'expérience، هذه راه l'expérience. منير كان هو numéro 1 في روسيا، بون محمدي numéro 1 في روسيا. تهضر على كنت في الاقصائيات. تهضر على قطر. ولكن اقصاء ديال الحرار. c'est pas méchant. انا بانت لي تاكناوتي il a fait un très grand retour، beaucoup d'expérience، عارف l'équipe nationale كي دايره. شوف راه. لا لا، ملي قلت الحرار pas forcément نحيد تاكناوتي. انا ملي قلت الحرار. زعما انت بغيتي تزول منير وصافي. c'est de la méritocratie، oui، c'est de la méritocratie، oui. اسمح لي، l'équipe nationale c'est ça، l'équipe nationale c'est de la méritocratie. انت بالنسبة لك. un joueur qui اللي ما لعبش 6 mois je pense، نقولوا حنا غير 5 ولا نقولوا غير 4، avec un autre joueur qui fait ماتشات مزيانين، كيدير ماتشات مزيانين. on parle pas comme، شوف ملي تدير sélection، une sélection خص le C'est quoi la sélection؟ Sélection d'abord. C'est quoi la sélection؟ La sélection, une définition d'une sélection. شوف sélection. Une vraie définition d'une sélection. C'est quoi la sélection؟ Un joueur pour la sélection، وممكن نكون نتفاهم شوية مع زهير sur d'autres joueurs، خاصك تكون جاهز وتكون مزيان à 100%. Oui. حارس المرمى جاهز، il est à 100% مزيان بالنسبة لهم، هما اللي دايرين les tests، هما اللي دايرين داكشي. ممكن نتفاهم مع زهير pour un poste ou deux، هو نايف اكرد اللي مازال blessé وما لعبش كاع، غادي يمكن éventuellement نتفاهم معاك. وشي واحد اخر قالوا لنا تا هو عنده petite blessure، سمعت سميتو ال sélectionneur تا هو تيهضر عليه، ما نعرفت واش طالبي واش شي واحد هكا، ما بقيتش عاقل شكون اللي قال شي واحد عنده une petite contracture ماشي حاجه. عندك حكيمي هادي يجي، راه هادي يلعب الماتش ديال هاد السيمانة هادي، كان يمكن له يلعب d'autres matchs، غير ما بغاش يزربوا يلعبوه، لا هو ولا ديمبيلي، ما بغاش يلعبهم باش يخليهم la fraîcheur نتاعهم، وهادي c'est le dernier match، ما بغاش يريسكي عليهم. mais انا حارس المرمى effectivement تيبقى فيها الحال على الحرار، فهمتيني، تيبقى فيها الحال بحال تيبقى عليا على شهاب، بحال تيبقى عليا على سميتو ديال الوداد. ديال الوداد. ديال الوداد، parce que كلهم داروا de grands matchs، كلهم داروا de هادي، mais l'ex ولكن علاش الحرار، علاش بالضبط؟ حيت الحرار هادي un bon moment هو troisième gardien de but ديال l'équipe nationale. ما عمرو ما حبس كاع. si. دار شي ماتش. si، كان في الشان، هو كان gardien titulaire. لا، ماشي في الشان، مع l'équipe nationale A. كان في الشان، وبن عبيد كان في Coupe d'Arabe. بن عبيد Coupe Arabe. l'équipe nationale ما عمرو ما لعب. je me rappelle pas زعما ماتش. لا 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 لا. match amicaux. لا، ما لعبش، لا، ما لعبش. ولكن زعما فهمتي، داكشي علاش جبدنا le cas ديال الحرار، parce que un bon moment هو troisième gardien de but، غير dernièrement في dernier rassemblement هو اللي كان troisième gardien de but. دي la Coupe du Monde tu l'élimines، شوية قاصحة pour. لا، انا ما كاينش صحيه. لا، ما عرفتش. انا تعريف المنتخب، تعريف المنتخب، شنو تعريف المنتخب؟ شنو هو؟ التعريف ديال المنتخب. كيفاش؟ قولها لي فرونسي. شو بصير؟ قولها لي. يقول فرنسا ما كيفهمش العربيه. لا، c'est quoi une équipe nationale؟ Une équipe nationale c'est تجمع des joueurs اللي خصهم يكونوا ماشيين بطريقة اللعب اللي انت باغي تلعب، ويكونوا جاهزين، ويكونوا plus ou moins بشي وحدين multi-postes، وشي وحدين هادو يكونوا. Sur quelle base؟ Hein؟ Sur quelle base on fait le choix ديال un joueur pour jouer في l'équipe nationale، باش يلعب في l'équipe nationale؟ علاش؟ شنو هما المعايير اللي كيتعتمدوا عليهم باش يلعب في l'équipe nationale؟ Par exemple le cas ديال زهير نعيم اللي قلنا un exemple tout à l'heure، c'est un cas concret، meilleur buteur championnat، il fait pas partie من ال groupe اللي مشى لعب الشان، اللاعبين المحليين. شكون؟ هداف البطولة هو امامك. اه اللي ما مشاش. لا لا. كان هداف ديال البطوله. ونفسر لك علاش هو، انا نفسر لك، قلت لها انا قبل. كنت كنلعب الفوق. لا، حيت هو ماشي هو، la presse و les médias وديك الشيء ما كاينينش في تطوان، كاينين في الدار البيضاء، وهادي ياخذوا واحد من الدار البيضاء وما ياخذوش زهير نعيم اللي هو في تطوان، حيت هو ما عندوش اللي يدافع عليه هنا في الصحافة وفي الراديو وفي stade d'honneur وهذه، هذا هو الفرق. لا لا، سامح لي، سامح لي. شوف هذه النقطه. دابا تقول بحال دابا مثلا كاين اللي كيتدخل باش يحط la liste ديال l'équipe nationale. اه. كاين اللي كيدخل باش يحط l'équipe nationale. لا، ماشي. حيت حد ذاته هذا التدخل la pression indirect. la pression médiatique بعد النوبات. لا، حيت هذه من هاد النقطة نقدر نقول لك فيها واحد، حيت من مورا ديك la Coupe d'Afrique ديال الشان جاو داروا روبورتاجات كبار، علاش ما مشيتش؟ قلت لهم كيبقى اختيارات ديال المدرب، هو قانع اش باغي يلعب. شكون اللي كان المدرب؟ محمد. بن عبيشه. بن عبيشه. آه. اه، بن عبيشه، oui، c'est vrai، c'est vrai. فهمتيني؟ donc انا تنقول لك. تحية لي فهاد العواشر. اسمعني. تحية لي. كاين عواشر مباركة. اسمعني، ما هذه ما تزولها ليش. ودابا les entraîneurs ما بقاوش يقدروا يديروا هاد الغلطات، ما بقاوش يقدروا يزعموا ديك الزعامه ديال شحال هادي، ياخذ هو و parce que ضاغطين عليه، اما من الدار البيضاء وديك الشيء. ما الدار البيضاء كانت ضاغطه، سامح لي انا نقولها لك. شوف. سامحوا لي نقول لك واحد الحاجه، وما تنقللش من الناس ديال الدار البيضاء، au contraire. c'est normal عزيزي، راه عادي، هادشي كيف العالم كامل اصاحبي، واش والريال غتسطيونا مدريد ما اصاحبي؟ والريال مدريد ما خداو عندهم حتى واحد. راه la presse. اه. راه la presse. شي دارت؟ مال؟ يلا، sélectionneur ديال بصح. آه، جداد. الله يهديك، الله يهديك اصاحبي. دابا كنتسناو مع كان الدورة. لعب، شوف. أنا باش عندي نزيد واحد عز الدين الدورة. هادي. لا، ما كنتسناو مع الدورة. فكرت لعب، كان يلا سنا في الدار البيضاء، يلا سنا، وديك الساعة كانت الشان في شهر 1، يلا سنا في الدار البيضاء ودو. شكون هذا؟ خليه يلعب. منين جا؟ منين جا؟ مين جا؟ منين؟ جا من شمال. فاس جا الراجا. من الفاس جا الراجا. شوف، الراجا ما بقاوش يلعبوا. من الفاس جا الراجا. الوادي عبد الكبير. كان يلا سنا. ترى كان كوار عبد الكبير هذيك الساعه. كان واش يلا سنا. غتسطين ولا مالك؟ كان يلا سنا. ترى كان طيار خمسة ديال latéraux. انا جايب لي الله على ما سمعت في التصريح ديال ال sélectionneur بالله، وقيلا تيجيب لي الله بالله هادي يلعب المزراوي في الوسط. ف l'axe. ما بغاش يبينها وقال لهم لا، ça veut pas dire ما هادشي يلعب à gauche، ولكن bon، peut-être هادشي اللي تيبان لي انا، parce que انا بان لي، انا شوف، انا بان لي كل هاد الناس هادو كلهم اللي عيط لهم، زعما نكون واحد ما كنتش نعرفه كاع بصفة نهائيه، هذاك ال milieu terrain واحد. ولا ايري اللي كيلعب في بايرن. attaquant. اللي كيلعب في فرانكفورت، لا؟ اللي كان فرانكفورت، attaquant. واحد الوليد. ايوب. هذاك. إيلي. ميموني. اي، هذاك ما كنتش نعرفه، sincèrement ما كنتش نعرفه بصفة نهائيه. مشيت درت واحد 10 les vidéos عليه، ما عرفتش شحال بقيت نتفرج. عنده عسريه مزيانه. مزيان. تيدخل بالكرة مزيان. مزيان. داكشي après كيفاش هو باغي يستعملو، parce que انا اللي سمعت من عند ال sélectionneur، وقت ما تيجي يهضر على شي واحد تيقول لك دخل في ديك الشيء اللي حنا مبرمجينه وديك الشيء اللي باغيين حنا نديرو. انا زعما هادشي اللي غيقول، ما va pas dire autre chose زعما. لا، كاين اللي ما تيبغيش justifier les choix، باش تبرر الاختيارات خصك تبررهم تقنيا، غتقول بانه هذا غيخدم في المنظومه، زعما غدوز زعما. بواحد الطريقه. فهمتيني؟ غتقتنع انت كمتسقي، غتقتنع ملي يقول لك المدرب انه اختار زهير النعيم لانه داخل في المنظومه، donc المدرب عارف شنو كيدير. mais finalement واش اختار le bon joueur ou pas؟ هنا كيبقى السؤال، فهمتيني؟ وهنا ما يمكنش لنا حنايا نحكموا دابا ونعطوا حكم قيمة من دابا، ما يمكنش تعطي. كنهضر ملاحظات، كندير غير ملاحظات، فهمتيني؟ ملاحظات، لانه دابا pour critiquer une liste، trop tard زعما. انا ما عندي. انت critiquer زعما غتدخل Coupe du monde خاسر ب1-0 غير ب les critiques. انا ما نقدر. فهمتيني؟ غتدخل خاسر. شوف. دابا عندنا une liste، il faut encourager ces joueurs، حيت هادشي اللي غيلعب ال Coupe du monde، faut les motiver، et après la Coupe du monde غنشوفوا واش effectivement سي وهبي a fait le bon choix ou pas. انا هذه الكره، هذه الكره، mais ناقشوا وندويو. حنا ملي دوينا كيف قلنا قبل، هذوك جوج نقيطات دازو، غندوي على واحد الحاجة اخرى عاوتاني. هاد وهبي ما عندوش شي histoire معانا، باقي مع عنده Coupe du monde، ما عندوش histoire، عنده l'histoire. لا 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 لا. وهبي c'est le seul entraîneur اللي ربح Coupe du monde. هذيك، شوف، هذاك الشيء دماغك قلتي لي. Coupe du monde ما عندوش histoire. حنا كندوي على l'équipe nationale الاولى دابا. وليد نهار وليد تا هو دا، شوف، وليد تا هو نهار مشى دا اللعابه اللي ال Coupe du monde الاول، كنا motivينا، كنا مشينا معاه عادي. انت ولينا كن critiquer وليد، مني مشى وصلنا demi-finale ودار، ولا كيبان لنا حنا ان منتخب خصو يلعب بواحد الطريقة اخرى، ولينا كنتاقدوا علاش جبتي هذا اللاعب وعلاش جبتي هذا اللاعب. علاش؟ حيت حنا ولينا كنشوفوا شوفه اخرى بان عندنا لعابه قادرين نلعبوا بهم l'attaque placée، نكونوا الفوق على الناس. اما في الاول كنا مقتنعين بان وليد داكشي اللي دارنا داروا لنا ب la tactique ديالو، ب les joueurs اللي عنده واحد الفكر طبقوا، جاب وصلنا demi-finale. ولكن من بعد من جا حنا ولينا دابا حتى حنا وهبي هذا يلاه غيبني معنا حنا ديك l'histoire، كيف كنقولوا حنا في l'équipe A، ملي غيمشي شوف، حنا دابا كنقولوا واش طوبيس واش. انا من دابا نقول لك انا الفكرة ديالي، لا لعب مزراوي ف l'axe. وحيد المرابط من milieu défensif، غنقول لك بانه غيلعب l'attaque placée وغيلعب القدام وغيدير ال pressing وغيدير. ولكن احنا باقي ما عرفناش، يقدر دابا جاب مرابط، يقدر يلعب لك مرابط تما ويلعب لك مزراوي arrière gauche ويلعب طوبيس تا هو. وعلاش؟ رجع عنده لعابه تا هو rapide، باقي ما عندناش عليه شي حاجه. امتى واخا تقول لي في الدراري الصغار، لان كون كانت سوف كريم يعني كتقول التاريخ. ملي كتقول لا ملي كتقول لي من des coupes du monde، OK كاين شي لعاب من دوك اللعابه اللي كانوا معاه في coupe du monde. كاين جاسم. كاين جاسم كان تيلعب احسن لعاب في la coupe du monde، احسن لعاب ناشئ في ال Premier League، ياك؟ وكان كيلعب. خليني انا هاد النقطة ديال اللعابه ناقشوا ما ناقشوش monopole دابا. بغيت نكمل فكره، بغيت نكملها فكره. شي الحاجة الوحيدة اللي ما نقدرش نكريتيكي وما نقدرش ندوي عليها على وهبي هو le choix ديالو ديال اللعابه اللي دا معاهم coupe du monde، حيت ما كاينش شي واحد في العالم عارفهم قدو هو. ما كاينش شي واحد في العالم. ما اختارهمش حيت عارفين ما غيعاونوش pour cette coupe du monde، c'est normal. ما غيعاونوش. بالنسبة لي اللي غيعاونوا في la coupe du monde هو جيسي. وانا عطية، شوف، انا عطية raison à 2 milliards pour cent. لا باعوف لا معما لا، مازالين صغار، الله يهديكم. ماشي question ديال l'âge، pas question ديال l'âge. صغار ماشي في l'âge، الله يهديهم. ما تبقاش تقولوا لي l'âge. ما انا من نهضر معكم ما تبقاوش تقولوا لي l'âge. غير c'est un peu bizarre انه meilleur joueur coupe du monde ما يكونش. ما يديش، ما وصلش، مازال ما طاب. كريم باقيين صغار، OK. صغار، شوف، انا ملي تنقول صغار ماشي. لا لا لا، والله ما غن كورة l'expérience. على الصغار، لا لا، غنقول لك دابا. وهذوك اللي عندهم خير منهم. باقيين صغار، عندهم 20 عام. Peut-être. عندهم 20 عام. Peut-être. كريم، عندك هاد الدراري باقيين صغار عندهم 20 عام، حنا باقيين تابعنا 2027 coupe d'Afrique، 2029 coupe d'Afrique، وعندنا la coupe du monde 2030، وكنظن كلشي مراهن عليها. يعني انت هاد la coupe راه كلشي كيقول باغي نديو باغي نديرو حيت لعبنا demi-finale، ولكن راه انت غادي باش غير غادي تلعب الحظوظ ديالك، وعندك حتى 2030، 4 سنين. يعني لما كتجي من دابا كتوجد، انا كنظن انك خصك توجد 2000، يعني خصك دير واحد المزيج. هذاك مول 20 غتكون عنده 24 من هنا 2030، مول 22 غتكون عنده 26، وهذه هي la base. اغلبية اللي كيكون عندك ديال اللعابه غيكونوا عندك واحد بحال الارجنتين، كانوا عندها اربعة لعابه تقريبا، كان ميسي، دي ماريا، اوتاميندي، ال gardien، والاخرين كانوا تقريبا معدل السن كان 26 27. انا فكر لي هاد الحويجات، ملي ما قدرتش دابا تدمج هذوك اللعابه وغتقربهم معاك وغتصوب لنا واحد équipe. انا باغي 2030، انا باغي 2027، باغي 2029، حتى انا باغي نوصل على كاميرون، باغي نوصل على كوت ديفوار اللي عندهم اربعه. وهادو من الحويجات ماشي. لا، ولكن ملي غتمشي تشوف ال moyenne d'âge ديال l'équipe nationale، غتشوف l'âge ديال l'équipe nationale، راه بزاف من هاد la liste ديال 2026 تقدر تكون في 2030. Bien sûr. راه بزاف، راه y compris حكيمي، الدراري يقدر يكون في la coupe du monde، il a 27 ans، انا 27 عام، غيكون 30 31 في la coupe du monde. غيكون واحد اربعة ولا خمسه. ولكن يقدر يدير 4 coupes du monde حكيمي، يقدر يدير 4 coupes du monde. اسمع، راه بحال اللي قال هو راه وصرحها، parce que ملي قالوا له علاش اختاريتي هادو وجبتيهم دابا وهادي وهادي، و انا في الاول عقلتو، كنت قلت لكم ما متفقش بالله يدير هذا الشيء ويعطي la liste الاخير سميتو، mais en fin de compte راه قلت عاود، متى تكون عاد بديتي في هذا الميدان هذا مع الكبار، l'équipe nationale تسافر معاهم، متى تسافر معاها خصك تكون عارف الناس اللي معاك كي دايرين، عقلهم كي داير، كيفاش. في واحد concentration ديال 4 ايام 50 راك تتجوجي الناس، تتشوف واش تتانتيغرا مزيان، واش تتفاهم مزيان مع الناس، واش في le jeu fluide معاهم سميتو، واش اناني ماشي اناني. وراه هضر على بوفال، قالك بوفال ما عرفتش هضر ما قريت، قالك في الماتش اللي داروا عجبو في le stage et cetera. عجبو في le stage، واني في اللعب ما سميتو بدا تضيع الكواري بزاف وخداو له الكره. ما قالش هادي، ما قالش. ماشي هو، قلت قريت هذا الشيء. شي ناس ما قالش هادشي. لا، ماشي هو اللي قال، قلت انا شفت وقال له le poste de numéro 10 عامر، هو راه قالها، هو اللي قالها بالتصريح. انا على ما قريت شي واحد اللي شاف الماتش. هذه الكلمة قالها ديال numéro 10 عامر. قال له ال poste numéro يعني 10 عامر. قال لي يعني قال له الاخر ما يجي. يعني كون قال لي انا غنلعب ailier كان غيخليه. لا لا، ماشي هكاك، على ما فهمت انا بديك الشيء اللي قال. قال له ال poste اللي تتلعب فيه فرنسا دابا هو واحد 10 هكا. قال له هذه تجي تجرب بحال اللي قال له هذه تجي تجرب في القنت sur le côté، وجرب sur le côté وما كانش concluant وما نقدرش شوف نقول انا هو زعما بين اللعابه اللي بقوا فيه بزاف وبوفال. لا شوف اخويا. والله زعما بين اللعابه اللي بقات فيك، قلت لك. جيبوا يدوز test. اسمعني، انا كنت تجيبو باغي يدوز يجي. test عزدين. لا لا. نعم. تجيبو يدوز test. ولاش ما يدوز test؟ شكون لا لا هو؟ بوفال. عزدين. لا mais non، كتعرف ses لا لا. qualités. والله غنحبس دابا انا. غير حبس. لا، حشومه. سميتو لا بوفال. حتى رخف عليا سيدي. لا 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 لا، شوف عزدين، احترمتيش التاريخ ديالو. لا، ولكن كورتو. واش حنا في الكره ما نحترموا التاريخ؟ احترموش الكره واش والتاريخ تلعبوا حنا ديالو. بالتاريخ؟ لا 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 لا، ما تحترمش. لا ما نجيبكش، لا ما نجيبكش. الله يهديك. لا ما نجيبكش ندير لك test. كيفاش ما نجيبوش؟ لا لا، ما نجيبش. ما نجيش. لا ما نجيبكش، نخليك بقيمتك كبيره، ساليتي معايا l'équipe nationale، انت ما بقيتيش خدام l'équipe وانت عندك nationale. قيمة كبيرة وسميت كبيرة وجابك الله بحال علاش هكا. جيتيني؟ ما قول له ما نجيش. علاش تعيط عليا؟ ما تعيط، قول له ما لا، ما نجيش. تعيطش عليا، خليني شكون انت؟ خليني نمشي ندوز vacances. شكون بغيتي تكون كاع؟ انت اللي عيطتي ليا. بوفال. واش انا جبتك؟ واش انا فاش جيت راسي وقلت بانني مشيت للفرقة باش نلعب معاك في l'équipe الله nationale؟ يهديك، اسمعني اسمعني. واش قالها كريم؟ لا، لا. مشى السيد، مشى عاون فرقه sauva. كيفاش نعاونو؟ مشى عاون فرقه sauva. السي زهير، هنا شوف، l'équipe nationale ما فيهاش انا سميتي وانا عندي le statut. راه انت اللي عيطتي عليا. شكون بغيتي تكون؟ راه انت اللي عيطتي عليا عزيز، انت هو المدرب ديال l'équipe nationale. عيطت لك تجي، بغيتي تجي جي، ما بغيتيش جلس بحالك في داركم. تما غتفضي معايا الحسن، ماشي لعب باقي كيفاش صغير. نفضي معاك؟ واش انا باقي صغير؟ ما عندي ما نفضي معاك. راه قبل منك انا درت demi-finale Coupe du Monde. انا قبل منك بحال كل شيء. عندك، سمعني، l'équipe nationale ما فيهاش انا عندي 45 ديال الالقاب. ما غنتفاهموش، بقينا تنغوتوا. ما انت شوف، un entraîneur c'est ça. لا notre un entraîneur c'est واش انا خرجت درت لك شي pression؟ واش خرجت كنقول لك واه خصني نجي l'équipe nationale، ولا انا مشيت هنا باش نلعب في l'équipe nationale؟ انا ما قلت والو. شوف، انا سميتي بوفال، انا سميتي بوفال، عيط لي. غنمشي تلاقيت معاك في فرنسا. جيت فلان، انت بغيتك تلعب 10 مثلا، بغيتك تلعب. لا ما شوف، تم غنفضي انا وياك، تم غنفضي انا وياك. وعلاش؟ انا بغيت نشوفك انا ailier. علاش؟ علاش كنتي كتلعب في l'équipe nationale؟ اش كنتي كتلعب؟ شنو كان كيلعب كريم؟ شكون؟ بوفال. ailier. صافي، انا عارفك ailier كيفاش داير. نفرج بك Coupe du Monde، نفرج بك Coupe d'Afrique. ولعبتي ailier هذه 8 سنين، هذه 10 سنين باش لعبتي ailier مع l'équipe nationale. خصني نشوفك انا دابا 2029. اذا عجبتك، اذا طوير وزوين. اذا عجبك السما، اذا ولات عندك 32 عام، ما عرفتش. مادام وصلتي انك تعيط عليا الو، يعني كيفاش شكون يعني بغيتي تكون؟ عندك شي قناعة بيا؟ ما كاينش. تنعيط عيطت عليه انت. صافي. واش عيطتي عليه انت؟ ما عيطتش ليه هو. لا ما شوف، عيط لك ما عيطلكش بحال بحال. لا ما تنعطيكش شي حاجة كبيره. انا ما déclarer يتش، ما قلت حتى شي حاجه. هذاك هذه 4 سنين وانت ما تلعبش. قناعة ديالي. هذه 4 سنين ما عيط لك حتى شي واحد، حتى واحد فيهم ما عيط لك. او ولكن دابا عيطتي لي انت. عيطت لك باش نشوفك كيفاش داير. هذه نحكم عليك sur place. بغيتي تجي مرحبا بك، ما بغيتيش تقول لي ما نجيش ونزولك من la liste. ماشي حيت سميتك بوفال ولعبتي ب 2022 خصني انت عندك شي سمعه كبيرة او ما كنتش خصك تشوف فيا كاع. وانا كنت بلاصتو. اذا مادام شفتي فيا، مادام شفتي وفكرتي سميتي 4 سنين هادي ما عيطتي حتى وتفكرتي سميتي سابودي راني كاين. اسمعني، heureusement que بوفال، عين سامح لي الله يعطيك السلامه. rapidement rapidement. heureusement que بوفال ما تيخممش بحال كازوير. لا. ما تيخممش بحال مخلق. parce que انت كون واقيلا ما عندك حتى شي sélection. لا مخلق، لا ما حتى حاجه. انا هو سميتو، انا لعبت marqué ت تعيط لي. وهذه ما ماركاش، ما قالهاش، ما قالهاش. واخا نبقاو les amis، s'il vous plaît، عفاكم. la convocation ديال يوسف بالعامري، علاش يوسف بالعامري وماشي كرواني اللي دار saison exceptionnelle؟ حيت يوسف بالعمري عجبو. حيت سميتو يوسف بالعمري. عجبو، اش نقول لك انا، عجبو، تيبغيه، تيلعب تما. بلاصتو. زعما si on compare les niveaux، je te donne مع احتراماتي ليوسف بالعمري، ولكن كرواني خرج عام. نعطيك mon avis، الي هذاك السيد واقيلا شاف فيه بلا تيدافع مزيان وتيطلع بالكرة بزاف، هو وهذاك الاخر اللي كاين دابا، celui qui la place. كرواني، c'est كرواني كيطلع بالكره. ما زعما انا كيما كرواني في هولندا. انا ما تنقولكش الكرواني قل من السي بالعمري، ما بالعمري خير من الكرواني. راه خداه على شي حاجه، ما خداش حيت هو من الرجاء قديم. ما لا، bien sûr que هو لاعب ديال الاهلي دابا. جاب الهضرة عليه الدار البيضاء باش ياخذوه. هو كيلعب في الاهلي دابا. لا، ما نظنش الدار البيضاء دارت له ال pressing باش ياخذوه. لا. فهمتيني، الا اختاروا c'est qu'il a عنده شي حاجه باش ياخذوه. وواقيلا كان معاه في les derniers stages، عيط له في les derniers stages اللي لعبوا مع باراغواي وديك الشيء كريم. لا، كان كرواني. كان كرواني، ايوا الا جا كان الكرواني ديك الساعة وما عيطلوش دابا، ça veut dire ما قنعوش ديك الساعة الكرواني. oui، انا كنقول بانه c'est pas الكره اللي خلات انه تختار بالعامري. زعما القراءة ديالي كنقول ماشي الكره ولا ماشي البالون اللي خلى انه يكون le choix ديال بالعامري على كرواني. peut-être que مش que caractère، تختار على ال caractère، peut-être كنت تختار بانه كرواني غيبغي يلعب titulaire، فهمتيني؟ كاين بزاف ديال les lectures. اما الا جينا نديرو une comparaison footballistique ما بين كرواني وبالعامري، زعما بعينك مغمضين تختار كرواني. انت؟ اه، bien sûr. من بعد la saison دار كرواني وال saison دار بالعامري، y a pas photo اصاحبي. شوف، y a pas photo entre انا باقي في القناعة ديالك، قلت لك اي لائحة كتناقش في العالم كامل. لا لا، انت دابا دابا انت عطاك le choix، بالعمري، كرواني، شكون خصك؟ ما نقدرش حيت ما عرفتش باش غيلعب. على حسب الموسم. دابا انت sélectionneur، كتلعب في واحد la formation، كتلعب واحد التشكيله، عندك اللعابه، كتختار اللعابه على حسب la saison اللي داروا. ولا كتحسب la saison كريم، حنا غنرجعوا للهضره عاوتاني. دابا كاين لعابه اللي داروا la saison احسن كريم. شوف انا arrière gauche، شكون هما les arrières gauches داروا saison احسن؟ شكون les arrières gauches اللي قلعوا في المغرب؟ بزاف، عندنا واحد اللي كان تيلعب arrière droit ودار de bonnes saisons وديك الشيء وبقى ديما مستمر، هو الشيبي، هو le seul اللي انا تنعرف زعما في ديك الشيبي. poste ديالو شويه. غير le poste نتاعو شوية صعيب. صعيب، صعيب تلعب، صعيب تلعب. ايوا شويه ولا كنتي انت تلعب مزراوي. و l'âge و la prospection aussi باش. لا، هو زكريا الواحد هو داير bonne saison، زكريا الواحد هو داير saison مزيانه بزاف. تشوف على حساب هكا، شوف هو شنو شاف فيه. انا كنقول بان le choix ماشي كورة زعما كنقول. كريم. انا لانه كاين des joueurs كيتختاروا على حسب pour le groupe، حيت خص يكون عندك groupe solide، خص يكون عندك groupe مزيان، انا ما خص عندك perturbation في la Coupe du Monde ولا في اي compétition fermée. لا، تعرف نقول لك، انا مقتنع ب la liste اللي دار، parce que ما يمكنليش نقول لك هذا ما هذا ما هذا، parce que pour faire une liste، pour faire un choix، y a plusieurs critères qui rentrent اللي تيدخلوا سميتو، وحنا ما عندناش تنجيو نكذبوا على الناس. انا بعدا تنجي نكذب على الناس انا في الراديو، ما يمكنليش نعطيهم بحال اللي يمكن لي نحلل un joueur غير ب 20% ما 30%، كيفاش تيعيش، تيدير، كيدير الاخلاق نتاعو، كيدير عقلو، كيدير هادي، كيدير. ما عنديش انا هذا الشيء. فانا نمشي نقلب على هادشي، نمشي نشوف سميتو، هو اللي تيمشي يشوف، هو اللي تيدخلهم في stage وتيعرفهم كي دايرين وعايش معاهم. بحال دابا on va prendre la radio، ناخذوا حنا الراديو دابا، هتلقى شي واحد ما تيبغيش كريم، ما تيبغيش، ويكتب عليه التعاليق et tout، والنهار اللي جلس معاه في القهوة ويهضر معاه ويتبدل معاه ويعرف الافكار نتاعو وديك الشيء، هادي تبدل، هادي يقول لك انا ما تحسبنيش هكا. حيت حنا شحال من الناس تيحكموا علينا مزيانين ما مزيانينش، غير حيت تيسمعونا، ما تيعرفونا، ما تعرفوا الاخلاق نتاعنا، ما تعرفوش والدينا، ما تعرفوش صحابنا، ما تعرفوش حنا كي دايرين في المجتمع بهذه ما هذه، فهمتيني؟ راه واقيلا نبان لك زوين انا وملي تجلس معايا تقول هذا ما لا، ولكن ما سوقيش واش زوين ولا ما زوين. انا كندوي على الكره دابا، انا ما سوقيش واش كيدير، واش في الكره، في الكره نقول انا واش كيصدق ولا ما كيصدقش، ما سوقيش. انا كيبينوا بين الخالق. بلاتي بلاتي، انا نعطيك غير صوره، هاد نعطيك صوره، انا نعطيك صوره. الكره هي تتفرج فيه، هي الهضرة اللي تنقولوا حنا. خلي غير نكمل، نعطيك السر. شوف الصوره، غير نقارن، غير باش نعطيك deux exemples بحال الكره هي اللي تنشوفوا حنا في التلفازه، كون نديروها هنا في الراديو، هي الهضرة اللي تنقولوا حنا هنا، d'accord؟ كيفاش هادي يكون مساجم مع ال groupe، كيفاش هادي حنا قليل اللي تيعرفنا. الا ملي تنخرجوا من هنا حتى حنا تعرفنا. باش تعرفنا خصك تجي تجلس معنا وتذكر معنا وديك الشيء. donc هو بحال ملي تيجي لل stage، يعيط له لل stage، تيعرفوا كي داير، تيعرفوا عقليته، تيبحث معاه شي شوية après عنده l'entraînement، ملي تيتريني تيشوفوا واش مساجم مع الناس، كي داير. ايوا c'est ça، c'est comme ça que هكا انتوما زهير تطوان، mais تيجي شي واحد جديد، mais كان تيجي شي joueur جديد تتميزنا بشوية بشويه. كيفاش؟ كان اللي كان شي واحد تيعرف. زعما كتعبروه؟ لا. علاش غنعبرو؟ لا، بلاتي. groupe ما يدخلش. لا، ما عندناش شي يدخل حنا في. انا خلينا ندوي معاك. كان شوف كان. لا، انا نكمل. s'il vous plaît les amis. كان ديال l'équipe nationale، لا، حيت هذه النقطة اللي دويتي عليها. شوف. rapidement rapidement. لا، rapidement قبل هاد اللعبه حسن شوف، انا ما بقيتش غنناقش حتى شي لعابه اخويا كريم، حيت قلت لك انا. لا، مازال كاين لعابه يتناقشوا، مازال كاين لعابه يتناقشوا. شوف، désolé، كاين لعابه. كريم، راه حيت la liste، كنقول لك شي la liste راه في العالم دابا، راه مدريد كيدويو، راه الارجنتين غيدويو، كل واحد غيدوي. حنا ما ندويوش، ما نناقشوش؟ لا، باش غنناقشوا نكمل لك شي. هاد اللعابه اللي قلتي انت كيدخلوا stage، راه كاينين عندنا حنا في المغرب دابا، كاينين الناس اللي مراقبين وعارفين اللعبة. دابا كيف دوينا على ذاك الايلي قبيلة ديال فرانكفورت، دابا شتي انت، شتي غير الفيديوهات، راه الفيديوهات نقطعهم لك ديال شي لعاب راه تلف ما تشوفوش. راه كاينين ناس كيمشيو كيتفرجوا في ماتشات، اربعة الماتشات، خمسه، راه هادو هما الحوايج اللي كيبني عليهم. Les amis، milieu terrain ما فيش ربيع حريمات. ما كاين. Commentaire، un commentaire، d'accord avec Wahbi، pas d'accord avec Wahbi؟ انا d'accord. D'accord. انا l'équipe انا d'accord مع كلشي. انا شوف، انا l'équipe nationale وكون عيد الحريمات نكون عاود d'accord معاه. كتبقى، شوف، كتبقى في كلشي. انا الحاجة الوحيدة اللي ما متفقش عليها، لان كانت معنا حتى في concurrence صعيبه. لا لا، شوف، كانت ماشي على حريمات، انا مرابط متفقش يكون. سفيان مرابط. صافي، mais يكون لا حريمات، يبغى يكون اللي بغى يكون. لانه هو انت tu es contre la convocation de سفيان امرابط؟ انا هذه حتى هي contre. عز الدين امرابط؟ Non, non، كلشي مزيان. انا نقول لكم كلشي مزيان parce que faire une sélection, c'est très très difficile. كون بان لي شي joueur مجهد، ما اسمعني، كون بان لي شي joueur مجهد ما عيطلوش، يبقى فيا الحال ونقول لك لا، هذاك خصو يكون هذه، parce que هذاك واخا تشوفوا غير في اللقطات تيبان لك مجهد بزاف، فهمتيني؟ هادو كلهم اللي جاو ودار لهم stage ديك الشيء، راه شافهم، ميزنهم مزيان وفحصهم مزيان، ونتمنى ما يكونش غلط، غير نتمنى ما يكونش غلط. حنا فوقاش غادي نجوجي؟ فوقاش غادي on va les juger؟ Après la coupe. ملي غادي يلعبوا ساعة ونص المكانه، بساعة ونص، بساعة ونص. Après la coupe, après c'est صافي. Après la coupe. Bien sûr. صافي. حيت يقدر يكون ماتش مزيان، ماتش ما مزيانش. انا اللي باش غلبنا كلنا، والصحافة غلبها وغلب كل شيء، عيط هادوك كلهم اللي كانوا الناس تيبغيوهم يشوفوهم وديك الشيء، جابهم ودوز لهم stage وشافهم stage. L'attaque اللي بانت. Je pense l'attaque اللي بانت، les trois, le trio d'attaque بان اللي غنلعبوا به coupe. Le seul اللي ما عيطلوش، شوف، le seul اللي ما عيطلوش، اللي كنا تنقولوا واقيلا عيطلو تا هو هذا هو النصيري. Donc النصيري c'est le seul qui a été vraiment لا. بلاتي، لا، c'est le seul qui a été écarté d'un coup، فهمتيني؟ Qui a été écarté d'un coup، mais sinon راه هذه عيط 26 وعيط هاد الخطره. شحال كانوا؟ شحال عيط هاد الخطرة كريم؟ 24 هادو اللي كانوا في ال stage دابا. والله ما عقلت. كان au moins جوج فراقي تيلعبوا plus. كيف قلنا دابا، النصيري كان عليه اجماع. انه ما يكونش لا، ماشي اجماع. تقريبا لا. اجماع، ما كاينش شي حاجة مثل الاجماع. لا، انا كندوي على الراي العام، ما كندويش على الراي العام. وكاين اللي باغي يكون النصيري في coupe. راه نفس الحاجه، راه نفس الحاجة دويش عليها انا مع مرابط، حيت واحد الوقت كان اجماع هو يتحيد في la Coupe d'Afrique، كان كيلعب حتى شي لاعب كاين ولا ما كايناش. داك الشيء جدك مني حيتي انت هنا في ال championnat كانت عندك المغرب. اجماع ولا اختيار ديال المدرب؟ لا، تبدات الهضره. وهذا كيتقنى الكره، تيدير تيتقنى الهضرة وسميتو. وانت داخل في الراس ديال. ما داخل في راس شي واحد، انا راسي ما عرفتش واش داخل فيه. L'attaque donc كما قلت بانت، دياز à droite، زلزولي à gauche، en pointe رحيمي normalement. قلت لك ابراهيم دياز راه شوف نهار كدار le trio d'attaque ديال l'équipe nationale. باين. Trio d'attaque هو. ما نعرفتش. علاش؟ شو كيبان لك انت يقدر يكون la surprise في l'attaque؟ ما نعرفتش واش غادي يكون، ما عرفت، ما انا تنتسناه كيفاش غادي يلعب. زلزولي دياز ما دوش عليه، عندك le doute في l'attaquant de pointe. Donc pointe غتبقى ما بين رحيمي وكعبي. وكعبي. بن جديدة pas في l'équipe nationale. لا. هذا هو ماركا كاع. لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لتصلك أحدث تحليلاتنا الرياضية اليومية.